ايش رايكم بهالحلو العجيب اللي يصلح حق المناسبة وبدون مناسبة؟ حلو الاوريو وايد لذيذ، وايد ناطع. ايش رايكم نجرب الحين نسوي؟ يلا نبلش. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم بسوي معاكم حلو وايد حلو لذيذ حق الصيف، اللي هو عبارة عن حليب مكثف. راح احط نص العلبة، راح احط علبة قيمر، راح احط دريم ويب، احتمال احط بيضتين وفانيليا. كلهم اخلطهم مع بعض، وراح اقطع الكيك هذا اللي انتم شايفينه، اي كيك عندكم كاكاو تحطونه. وعندكم هني الاوريو وهو مسكر على بعض، فتحته. okay، راح هذا اطقه بالخلاط واكمل معاكم. اول شيء احط حليب المكثف، وبعدين راح احط القيمر علبة كاملة، احط دريم ويب، وبعدين راح احط الفانيليا. وين راح اخلطها عدل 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 لين تتمازج معي. انا وايد حالي، راح احط علبة قيمر عشان اخفف الحلى اللي فيه، وراح احط عبارة عن ربع كوب من حليب البودرة واخلط. الحين جهز معاي، راح احط طبقة منه. احط الطبقة الأولى اللي هي عبارة عن كيك، راح احط اوريو اللي طحنته. الطبقة الثانية، انا قلت لكم اول شيء ان علبة قيمر واحدة راح تكون علبتين قيمر لانه وايد صار حالي، وابدا اكرر الطبقة الثالثة. الحين خلص معي الحلو، راح احط اخر شيء طبقة من الاوريو، راح تكون وايد لذيذة. وبكذي خلص معاي الحلو اللذيذ، مرة مرة لذيذ. أنا قلبت سعودية صراحة، اللي ناقصة بس فنجان قهوة عربية ويند الراس. شوفوا الشيء يعني يشهي. أنا سويتها بهالصحن أو هالقالب البلاستيكي عشان تقدرون أنتم تسوون نفس الطريقة. أصحاب المشاريع اللي حابة تودي حلو حق واحدة تعرفها وانت مسويته على السريع، ما ياخذ وقت. كل اللي ياخذ من وقتك انك تطحني الاوريو. وايد لذيذة. علينا وعلى عيونكم بمليون عافية.